السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، كنتمنى دائما تكونوا في أحسن الأحوال وبصحة جيدة. الموضوع ديال اليوم هو موضوع ديال حنان اللي خرجت واعترفت شنو وقع عليها في سيدي عدي، أو شنو وقع عليها مع الطرف الآخر أو الناس اللي كانت عندهم، واللي كما شفنا أنهم هما ما مسوقينش. يعني خرجت هضرات ولا ما خرجتش هضرات، الناس باقيين متشبتين بداكشي اللي كيديروا، باقيين غير كيحطوا في لي فيديو ديالهم، باقيين على داك الطريق اللي غاديين فيها. يعني ما همهمش الحال ان حنان هضرت ولا ما هضرتش. اليوم حنان خرجت وكشفت الحقيقه ديالهم، وخرجت قالت باللي راه نصبوا عليها، راه كيديو لها المبالغ اللي كتجيها من عند المحسنين، باللي كيقولوا لها الا هضرتي ولا ما مشيتيش معنا في الخط غنديروا لكم، فعلوا لك، خرجي ديري اللي بغيتي، جري طوالك. يعني كانوا كيهددوها كما قالت حنان. ولكن اليوم هنا كاين السؤال المطروح: واش حنان كتقول هاد الشيء هذا اللي كاين، ولا باقي شي حاجه اخرى مخبعه؟ حيت انا اللي بان لي هو ان حنان مازال كتخزن بعض الحوايج وكتكتم اسرار. انا اليوم كنقول لكم بان حنان كنوجه لها واحد النداء، انها اليوم خاصها تقول الحقيقه كامله، وخاصها تخرج تعترف بكل شيء، لان هذه هي اللحظه اللي خرجت قالت انهم كينصبوا عليها وانهم كتعيش معاهم وكيهددوها. فانا كنقول لها باللي خاصك تقولي الحقيقه كامله وما تخبعي حتى شي حاجه. وانا عندي يقين ان حنان باقا مخبعه بزاف ديال الاشياء، وباقا كتخزن بزاف ديال الحوايج، حيت هي اللي كنقول واحد المثل اللي كيقول هي لا بواط نوار ديالهم، او العلبه السوداء ديالهم. وحيت هنا كنقول لكم العلبه السوداء ديالهم، يعني مازال عندها اسرار، ماشي غير هذا الشيء هذا وما وقفتش غير هنا، كاينين اسرار اللي مازال خاصها تقولها لينا. يعني اليوم حنا الا ما خرجتيش قلتي هذا الشيء هذا حاليا، فغدا ولا بعد غدا راه ما غاديش نقبلوا منك انك غادي تخرجي وتقولي لنا حوايج اخرين، حيت حنايا محتاجين الحقيقه كامله، وخاصنا توضيح كامل وشامل. ونصيحه اخرى غادي نقول لك حنان، انا كنشوفك انك عندك ارهاق، وعندك تخبط مع النفس ديالك، وعندك تأنيب ضمير، وما مرتاحاش كتباني ليا. وبحيث انني كنشوف كل ساعه دموعك سايلين دموعك سايلين دموعك سايلين، فانا كنقول خاصك واحد شويه ديال الراحه، وتجنبي الهضره والكلام وبزاف ديال الحوايج، باش تعطي لراسك واحد المهله، باش انك تنفسي شويه وترتاحي، باش تقدري تفكري مزيان، وباش تقدري انك تحطي النقط على الحروف. حيت حنا اليوم ملي كتخرجي وتقولي لنا انني تنصب عليا وانني كنتهدد، راه كنا في واحد الوقيته كنقولوا لك حنان خرجي قولي لنا شنو كاين، حنان ما تكتميش، ما تستريش على هاد الناس هادو، حيت هاد الناس راهم داروا النصب والاحتيال وخيانه الامانه على امي ميلوده، اللي هي من طبيعه الحال الام ديالك. فانا اليوم كنقول لك حنان، تحملي المسؤوليه ديالك الى اليوم ما خرجتيش قلتي لنا كل شيء، وما تبقايش تعطينا نقطه بنقطه، ولا كما كيقول المثل قطره بقطره. لا، حنا اليوم بغينا انك تخرجي توضحي كل شيء في مره واحده، باش نقدروا نوقفوا معاك، وباش ما نرجعوش ندموا واحد النهار. وراه ما غاديش نقبلوا منك انك غدا تخرجي تقولي لنا انا راني معاهم، ورانا غير كنت عاوتاني تحت ضغوطات باش خرجت قلت هذا الشيء. يعني هنايا راه كنقول لك خصك تحملي المسؤوليه ديال شنو كتقولي، لان حنا هنا ملي كنخرجوا نهضروا، ولا ملي كيخرجوا الناس كيدافعوا عليك، فهاد الناس بغاوك غير باش تكوني مرتاحه، وباش تنصفي في الحق ديالك، وباش هاد الناس ياخذوا الجزاء ديالهم في هاد الشيء اللي ارتكبوه. اذا حنا كنقول لك انا شخصيا انك اي كلمه كتقوليها راكي مسؤوله عليها،
ما تقوليناش راني كنت تحت ضغوطات وخرجت قلت هذا الشيء. فلهذا كنقول لك خرجي قولي لنا شنو عندك. واللي بغيت نقول لك حنان هو انني كنشوف فيك داك الحاله ديال الدموع والحاله ديال اليأس والحاله ديال الخوف، بحال الا كانك انت وسط الغابه ومليئه هاد الغابه بالوحوش وانت خايفه انهم يتهجموا عليك. لا، انا كنقول لك بانك انت دابا وسط خوتك ووسط خواتاتك ووسط ناس اللي كنقول انهم واقفين بجنبك واللي غادي يوقفوا في جنبك. فانا كنقول لك الا كانوا هما كيخلقوا لك واحد الهاجس ديال الهلع وديال الخوف وواحد دايرين لك واحد الضغوطات اللي مخلياك انك تكوني متناقضه مع نفسك وكتعيشي حروبات مع نفسك، فانا كنقول لك اليوم كوني مرتاحه وهضري بكل اريحيه وخرجي كاع اللي في الجعبه ديالك باش حنا نقدروا اليوم نعرفوا الحقيقه كامله منك وباش ان الانسان يعرف الطريق اللي غيشد معاك. وهاد القضيه ديال انك كل مره كتباني لنا في الحاله ديال الدموع وحاله ديال لا، بالعكس انا ما بغيتش نشوفك في حالات ديال الدموع وما بغيتكش تخرجي تهضري وانت كتبكي، بغيتك تكوني قويه وبغيتك انك تفكري مزيان وتاخدي قرار اللي هو في الصالح ديالك وفي الصالح ديال الام ديالك اللي حتى هي تم النصب عليها وخيانه الامانه ديالها. يعني اليوم حنا كنوجهوا لك رساله وكنقول لك احنا معاك ماشي ضدك، وهاد الناس كاملين راهم معاك ماشي ضدك، وحنا كنقولوا دائما احنا مع الحق، وراكي في دولة الحق والقانون، راه الحق ديالك ما غاديش يتكل والحق ديالك غادي تاخديه كيفما كان الحال، واكيد غادي يكون لك مخرج. يعني ما غاديش تمشي الحقوق ديالك هكاك. فلهذا هذه رساله مني ليك، انا كنقول لك ما نبغيش نشوفك مره اخرى انك كتبكي وانك ضعيفه وانك لا، بغيتك تخرجي بكل قوه وبكل اريحيه وتعبري على نفسك وما يكونوش عندك ضغوطات ويكون عندك داك الكلام الحزين. بالعكس انت غادي تكوني شجاعه وكتكلمي بكل شجاعه على واحد الناس اللي هما كيهددوك وهما اللي كينصبوا عليك واللي تم النصب عليك واللي خاصهم اليوم يوقفوا عند حدهم. كنظن ان رسالتي واضحه ليك واننا ماشي ضدك، وان بعض الناس اللي خاصهم يعذروك اليوم وخاصهم يوقفوا معاك، وخصنا نتفاداو داك الدموع ديالك. وما كيعجبنيش الحال انني نشوفك كتخرجي ودموعك على خدك، فهذا انا ما كيعجبنيش. واللي خاصك تعرفيه هو انني انا بعدا شخصيا كنت عارفه انك كتستري على هاد الناس وان كانت عندك حقائق وانك كنتي كتخبعيها، وفي نفس الوقت ان هاد الناس كانوا دايرينك طعم في صناره باش انهم يجيبوا بك المشاهده وباش انهم كيجلبوا المحسنين باش يدخلوا على ظهرك الاموال. هادشي كنا عارفينه وانا شخصيا كنت عارفه، رغم انك كنتي كتخرجي وكتقولي لا هاد الناس ما دايرين لي والو، هما خوتي وهما حبابي وهما عائلتي، وانا كنت اكيده انك يوم من الايام غتخرجي تفجري هاد القنبله هادي. ولكن هاد القنبله كنت كنتسناها النهار اللي غادي تكوني في واحد الدائره اللي مبلعه عليك واللي غادي تضيق عليك هاد الدائره وما غاديش تلقاي شي حد اللي غيوقف معاك من هاد الناس، وغتلقاي راسك بوحدك وغادي تخرجي تهضري. وهذا هو الوقت اللي جا باش انك خرجتي تهضري فيه، وهذا هو الوقت اللي كنت كننتظر انا وكاين بعض القنوات اخرى او بعض المتتبعين اللي كانوا حتى هما كينتظروا. وهنا بغيت نقول لك بان الصوت ديالك راه وصل
وان الناس تبعوا القضيه ديالك من الاول حتى الاخير، وعرفنا بزاف ديال الحقائق في هذه المده هذه. واكيد انا غادي نقول لك باننا دائما معك، ولكن غنرجع نعاود لك الهضره ونقول لك بانك خصك اليوم تخرجي تعطينا كاع اللي في الجعبه ديالك، باش غدا وبعد غدا ما تخرجيش تقولي لنا كاين باقي مازال حوايج اخرين وما قدرتش نقولهم. اذا كنكون وصلت لك الرساله وهضرتي مفهومه، وان الاغلبيه ديال الناس غيشاطروني نفس الراي. وهذا اخر كلام يعني غادي نقوله، انه لازم عليك تصرحي بجميع الاطراف اللي كانت يعني محيطه بك وكانوا كيفرضوا عليك هذا الشيء، خصك تخرجي تصرحي بها. يعني ما تخبعي لناش فلانه ولا فلان ولا تعطينا غير بعض الناس. انا بغيتك اليوم تخرجي تقولي جميع الحقائق، هذه هي الفرصه ديالك. اخواني اخواتي، كنتمنى ان تعجبكم هاد الفكره ديالي اللي طرحت اليوم. وما بقى لي الا نودعكم، وغادي نقول لكم مني لكم اطيب المنى، والى اللقاء، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامه.